في هذا الفيديو راح نراجع الفيلم الكوميدي السعودي شمس المعارف من إنتاج الأخوين قدس بدون ما نحرق عليكم الأحداث. في البداية راح أتكلم عن القصة والنص، بعدها راح أتكلم عن التمثيل، وآخر شيء عن الإخراج والإنتاج، فخلونا نبدأ. إخراج في راس العفاريت، لا تحط مخك في المذاكرة بدل اللعب تجيب درجات الامتياز. داخلين بكاميرا وطالعين بإضاءة وتصورون مقاطع. مين اللي فوق؟ لا عاد في لا تدخين كاميرات ولا عاد في تصوير، لا جوا المدرسة ولا برا المدرسة. تدور قصة الفيلم في عام 2010 حول حسام، طالب في ثالثة ثانوي، وفي نفس الوقت عنده شغف صناعة المحتوى ما بين مقاطع اليوتيوب وكتابة القصص. خلال الفيلم بيحاول يوازن ما بين شغفه ودراسته، لكن الوزنية ينسحب عليها تماما لما يتشجع يسوي فيلم كامل بمساعدة آخر شخص يتوقعه في المدرسة. أول شيء جذبني في قصة الفيلم هو عدم التكلف ووضع قضايا اجتماعية بس عشان يكون في قضايا اجتماعية زي ما شفنا في كثير من الأفلام المحلية. الفيلم يجسد معاناة بشر وصعوبة اتخاذ القرار ما بين الدراسة والوظائف التقليدية وما بين شغفك في الحياة، وهذه معاناة قد يواجهها كل شخص بيحاول يعيش حياته بطريقته مو بطريقة آبائه الأولين، خاصة لما نتكلم عن عام 2010 كان بداية تطور الصناعة المحلية الغير تقليدية. وأشوف الفيلم طرح هذا الموضوع بشكل أول شيء خفيف كوميدي، وثاني شيء بدون فلسفة ما لها مكان، وهذا ينعكس كمان على الحوارات بدون أي مبالغة، أكثر حوارات طبيعية شفتها في فيلم محلي. طلاب المدارس بيتكلموا كأنهم طلاب مدارس، ما بين الشتم اللي بين كل جملة وجملة وما بين المصطلحات البسيطة اللي يستخدموها المراهقين. وكذلك كبار السن، اختيار المصطلحات ينعكس بشكل كبير على الطبقة الاجتماعية اللي الشخصية جاية منها، وهذا ممكن يكون أول شيء ما يناسب كثير من الناس هو استخدام الألفاظ الغير لائقة في الحوارات، لكن في الحقيقة هذا كان شيء متوقع من طلاب مدارس، وتصنيف الفيلم 15 سنة وفوق لهذا السبب. أيضا ملاحظة أخرى أن كتابة الحوارات في جزئية درامية قريبة من نهاية الفيلم اختلفت تماما عن باقي الفيلم، وحسيت أنه فيها تصنع شوية. كذلك اختلفت طريقة كلام الشخصيات مع بعض في هذه المشاهد، مما سبب خروج عن الطبيعي بالنسبة للشخصيات اللي أنا قاعد أتابعها من أول الفيلم. أيضا حل الطرح الدرامي حسيت كان ممكن يقدم أو يربط بشكل أفضل. لما نجي نتكلم عن السرد القصصي فهو تذبذب بشكل سلس ما بين تتعرف على حسام وصاحبه معا إلى ما تتعرف على باقي الشخصيات، وبعد كذا الفيلم ياخذك في رحلة السحب على الدراسة وما بعد ذلك بلقطات ما تاخذ أكثر من وقتها، وتقدم بشكل كوميدي خفيف على النفس، باستثناء مشهدين فقط حسيت انهم اخذوا اكثر من وقتهم وما حسيت اضافوا كثير للاحداث، وهذا الشيء خلى طول الفيلم جدا مقبول في مقابل الطرح القصصي. يعني حسيت الفيلم ممكن يكسر ثلث ساعة بالكثير، لكن برضو اعتبر هذه خطوة ايجابية للامام بالمقارنة مع الافلام المحلية الاخرى اللي شفت إن ممكن ساعة من طول الفيلم عبارة عن تضييع وقت المشاهد وما تضيف اي شيء لحبكة الفيلم. بالرغم انه الفيلم كوميدي، لكن ابتعد كل البعد عن كوميديا التهريج واستخدم كوميديا الموقف وحواراتها بشكل يحترم المشاهد، وعشان كذا وبدون مبالغة 90% من الفيلم وأنا مبتسم أو قاعد أضحك من قلبي، خاصة أنه كثير من المواقف الكوميدية مرتبطة بواقعنا ومجتمعنا، فوصلتني الأفكار بشكل كامل. نجي للتمثيل. الفيلم من بطولة براء عالم بدور حسام، إسماعيل الحسن بدور صديق حسام المقرب معا واللي معاه في شغفه لصناعة المحتوى من البداية، كذلك صهيب قدس بدور مدرس الكيمياء عرابي، وأحمد صدام اللي ضبط دور عربجي المدرسة، وغيرهم الكثير. شفنا براء مبدع في سكتشات صغيرة في قناته على يوتيوب، لكن تمثيل فيلم كامل تجربة مختلفة تماما. بس هذا الشيء ما وقفه، الحقيقة أنه فاق توقعاتي في أداء شخصية حسام، وكان طبيعي في أدائه وتحس مشاعره كانت صادقة، سواء حزين أو سعيد أو معصب، سواء مشاهد كوميدية أو مشاهد درامية. في كم مشهد كان في ردات فعل حسيت إنه ممكن تيك ثاني يطلعها طبيعية أكثر، لكن ما كانت كثيرة للأمانة. كذلك إسماعيل الحسن أبدع في تمثيل شخص ما يعرف يمثل، طبعا هو من أبطال المقاطع اللي بيسويها حسام، فكان رائع انه بيمثل شخصية من جنب التمثيل، وكان اكثر شخصية يدخلك جو المواقف الكوميدية في الفيلم. صهيب قدس طبعا ممتع امام الشاشة، وصراحة كان روحه جميلة في المشاهد اللي كان فيها، ممكن عشان اني اتابع توب 10 من سنين، بس في ردات فعل مرة ذكرتني بصهيب في اليوتيوب. رغم ذلك أبدع في تجسيد شخصية الأستاذ، لكن تمنيت أنه أخذ مجال أكبر دراميا. حسيت مشاهده درامية مختصرة وما كان عنده مجال يبدع فيها. بشكل عام جميع الممثلين كانوا طبيعيين في أدائهم. وكيل المدرسة من تمثيل نواف شبيلي كان رائع في
في تجسيد شخصية الإداري اللي يستعبد الطلاب، وذكرني بشخصيات حقيقية مريت عليها في حياتي. كذلك حسام وأبوه خلقوا جو البيت المتكهرب بسبب خوفهم على مستقبل ابنهم. والعامل الأكبر اللي كان مساعد الممثلين هو تناغمهم مع بعض لدرجة أنك تنسى للحظات كثيرة أنهم ممثلين. الممثلين الوحيدين اللي حسيتهم كانوا بيبالغوا كانوا ممثلين ثانويين، وصراحة طلعوني من جو الفيلم، لكن مشاهدهم كانت قصيرة ومحدودة. طيب نجي للإخراج والإنتاج. الفيلم من إخراج فارس قدس. أول شيء أحب أحيي فارس إنه ما قاعد يستعرض بالكاميرا ويستخدم زوايا بس عشان يورينا إنه مخرج محنك ومقتدر، بل بالعكس تماما. الإخراج في الفيلم هذا راكب تماما مع حبكته وكتابته البسيطة، وهذا أضاف لجودة الفيلم إنك تنغمس في جو القصة وتنسى إنك قاعد تتفرج. المواقع المستخدمة وتفاصيلها كأنها شريط تاريخي قاعد يمر قدام عيوني، خاصة لما نجي للمدرسة الحكومية. ما بين إهمال المبنى وأكياس الشاي المعلقة في السقف والفصول وغيره، حسيت بهم الدراسة وأنا مالي دخل. ظهور أحد مشاهير السوشيال ميديا كان مستخدم ببراعة تامة، أضاف للفيلم الشيء الكثير وكان مصدر كوميديا رائع في الفيلم. من الأشياء اللي يحيي فيها الأخوين قدس هو استخدامهم للمواهب المحلية في كل شيء، بما فيهم المحررين. التنقل بين المشاهد وقص المشهد في نفس اللقطة كان سلس جدا، ونفس الشيء ما كان فيه أفكتات ما لها مغزى غير تورينا أنه الشخص اللي سواها فنان. أبدا، بساطة وسلاسة ودقة. كان في أيضا مشاهد أنيميشن قصيرة تورينا مشاعر حسام حول موضوع معين، كانت متقنة ومضحكة وما أخذت أكثر من وقتها. لكن الشيء الوحيد اللي من جد ما عجبني كانت الأغاني المختارة. الوقت الوحيد اللي حسيت فيه تصنع في الفيلم كان بسبب الأغاني، مو كلها لكن أغلبها فعلا طلعتني من جو الفيلم. الشيء الثاني اللي حسيت ممكن يكون أحسن هو ميكس الصوت ما بين الموسيقى والحوار أول شيء، وما بين الحوارات نفسها. حسيت فيه عدم توازن في بعض المشاهد. نهاية الكلام، رحت متوقع فيلم جيد لكن طلعت من الفيلم منبهر. التشخيص بالإخراج والمؤثرات البصرية والكتابة المصطنعة ما كان لي أي وجود في هذا الفيلم، وهذه الحالة خطوة كبيرة للأمام. ما هو معناه أنه فيلم كامل وما في أي مجال للتحسين، لكن فعلا فيلم استخدم إمكانياته اللي يقدر عليها عشان يطلع لنا فيلم ممتع، وهذا أهم شيء في أي عمل فني. بالإضافة مكتوب منفذ بطريقة تلائم القصة وتلامس مجتمعنا. كوميديا غير مبتذلة خلتني مبتسم وبضحك من قلبي، وطلعت من الفيلم جدا سعيد. أعطي شمس المعارف 4 من 5. إذا شفتوا الفيلم أعطونا رأيكم في التعليقات، وإذا ما شفتوه روحوا شوفوه وارجعوا أعطونا رأيكم، ولا تنسوا تسووا اللايك والسبسكرايب والشير، ونشوفكم إن شاء الله في فيديو ثاني على ألف خير.